هلا حبايبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله بخير يا ربي. اليوم راح اسوي لكم زربيان، اكلة يمنية كلش طيبة. اول شي راح ننقع التمن على مود ياخذ وقت كلش طويل بالتنقيع ويعطينا حباية طويلة. وهنا أنا عندي البصل والثوم، قطعت البصل، راح احمسه. هسه حبايبي، بعد ما خلص البصل ناخذ من عنده شوية للخلطة، والنص الثاني نخليه للتزيين. حبايبي، للخلطة عندي هنا ضفت البصل وضفت 4 سنون مال ثوم، وححط همات لبن او زبادي، وراح اضيف عليهم بهارات، بابريكا حارة شوية، طبعا هذا حسب الرغبة، وبابريكا باردة، وشوية دارسين اللي هي القرفة المطحونة، وفلفل اسود، وكركم شوية همات. راح اخلي همات بهارات الدجاج. بس هذني اللي راح اضيفهن هسه حاليا بهاي الخلطة، واخلطهم بالخلاط اليدوي، او اذا ما عندكم خلوها بالدولكة مال الخلاط كلها بسوية وخلطوها. بعد ما شلنا البصل نضيف عليه الدجاج ونخليه يحمس على نار هادئة نص النار، ونغطيه ونتركه لحد ما نسوي الخلطة على ما ينحمس وياه. هسه بعد ما ضفت اللبن، طبعا اللبن والكمية مال البهارات حسب الكمية اللي انتو دا تسووها. يعني هاي بابريكا باردة وشوية حارة خليت، وهاي شوية كركم، فلفل اسود، عندي هنا القرفة المطحونة، بهارات الدجاج. هيك كلش كافي. راح اضيف عليهم شوية من زيت الزيتون على مود يصير ال mix كلش زين. ما ضفنا الماي الزيت، راح اضيف عليهم نص glass من الماي، وهيك تكون الخلطة عندنا جاهزة. هسه راح اخلطها وارجع لكم، اديرها فوق الدجاج اللي حمسناه، يعني خليه ينحمسون سوية. هسه حبايبي، طبعا عليت النار، راح اضيف عليهم الخلطة اللي سويناها وخليهم على نار عالية فد ربع ساعة، هيك 20 دقيقة، وارجع لهم. خليهم يعني يسبكون كلش زين، ولا تنسون الملح ما تضيفوه. هنا حبايبي عندي الورق غار والقرفة، القرنفل العفو، والهيل، راح اضيفهم عليه واضيف الملح واسد الجدر، وقلت لكم انه نتركه 20 دقيقة. بعد ما تركتهم ربع ساعة، راح اضيف عليهم المي، مو حيل هواية، يعني تقريبا قلاصين او قلاص ونص كلش كافي، وخليهم على نار وسط على مود يستوي عندي الدجاج كلش زين. هسه حبايبي راح اضيف الكزبرة. يا هسه حبايبي، بعد ما سلقت التمن راح اضيفه فوقه. خليه ينشف تماما من المي. وهاي حبايبي، بعد ما حمست اللوز شوي حمرته ضفته فوقه. طبعا هذا اختيار، يعني مو ضروري تخلوه وياه، لا هو بس البصل والكزبرة وخلاص. انا الكزبرة طبعا ما ضفتها كلها، خليت نص وقت الصب، يعني وقت ما اقدمها راح اضيف همات عليها. okay، بس راح اضيف عليها صبغ اللوزينة شوية، راح اضيفها عليها.